والحين بتجيني يا جابر وانت تحبي وراسك بالأرض علشان مرة ثانية تعرف شلون تلعب مع الهوامير. والله وقام حظها بنت الخياطة ياها فارس الأحلام. جهز البخور ودهن العود وماي الورد وعرسي على نجمة يوم الجمعة. أنا مخطوبة ولا أشوفك تدش بيتنا مرة ثانية. هذا بيتي. وحتى لو بيتك المفروض طق الباب قبل لا تدش، البيت له حرمته. تدري ليش ما طقيت الباب؟ لأنك خطيبتي وعرسنا يوم الجمعة إن شاء الله. يا ولد هذا بس الطيب والخير بقبال إن شاء الله. راجع الأغراض مكانها وأنا حق جابر ولا راح أسمح أكون حق غيره. جابر ما يبيك. جابر عطيته كم ربية وباعت وقال لي نجم حلالك، يعني أنت لي وأنا لك. فتجرب يمي، حتى لو جابر ما يبيني أنا ما أبيك. مو كيفك ولا كيف أمك. الغلط راكبك من راسك لأساسك، اطلع برا. انتوا اللي شلون قشكم تطلعون برا وامك تمش فوزها عالجها. الله لا يعوزني لك، انا خلاص انا ما اشوف وراضيه بكتبه رب العالمين. نقعد بعشه بخرابه بس تبقى كرامتنا معانا. ان ما طلعت اجار السنين اللي طافت من جبودكم ما نبغى راشد يصير غير. اخذها وحطها بالخيشه وقطوها عند بيتهم ولا حد يشوفكم ان شاء الله. عمي تاخرت يا ابو راشد. هلا هلا. لا طال عمرك البنيه عويجه وتكسر الخاطر واخوها ما يبيها. قلت اخذها وادير بالي عليها اكسب الاجر. خبرك ادور الاجر. هياك هياك تعال معنا. لا لا حلفت انت اللي معزوم عندي. ابد اليوم انت اللي معزوم عندنا. معزم يعني؟